السلام عليكم، نتمنى أنه تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لا فيديو على الباساسيون ديال لي مارشي بوبليك، وغنشوفوا بالضبط لي برينسيپ دو باساسيون اي لي تيب دي مارشي، وهذا الشيء اعتمادا على لو ديكري نيميرو 2 12349 المتعلق بإبرام الصفقات العمومية. فكيف ما كنعرفوا أنه كاينين بزاف ديال الطلبة كو سوا في الجامعات أو لا في بي بي تي اللي عندهم إشكالية في هذه المادة. داكشي علاش ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نشوفوا نطرقوا لهاد الماده هادي دو ا زد، و ايتاب باغ ايتاب بشرح مبسط باش يتمكن الجميع ان شاء الله انه يفهمها بوضوح. وقبل ما نبداو ان شاء الله ما تنساوش انه ديروا ابوني لاشين وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش هكا تعمل فائده ونقدروا نستمروا ان شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. في هذا الجزء الأول هذا كيف ما سبق لينا قلنا غادي نشوفوا لي برينسيپ دو باساسيون دي مارشي بوبليك، نشوفوا دي ديفينيسيون امبورطونط، ديفينيسيون اللي غادي نوليو نلقاوهم بزاف وضروري خاصنا نعرفوهم اشنو كيعنيو، وغنشوفوا لي تيب دي مارشي اللي كاينين. اولا شنو هما مبادئ ديال ابرام الصفقات العموميه؟ اول حاجه كاينه لا ليبرتي داكسي على كوموند بوبليك، يعني أنه الجميع عنده حق الولوج للطلبيات العمومية. ثانيا ليغاليتي دو تريتمون دي كونكورون، يعني المتنافسين كاملين خاصهم يكونوا متساويين في جميع الحقوق. لا غارونتي دي droits دي كونكورون، الحقوق ديال المتنافسين خاصها تكون مضمونة. لا ترونسبارونس دون لي شوا دو ميتر دوفراج، يعني الميتر دوفراج فاش يبغي يدير لو شوا ديال لو كونكورون اللي غادي ياخد الصفقة خاصو يلتزم بشفافية، ما يفضلش واحد لو كونكورون على الاخر. دونك كاينين دي كريتير اللي خصو يحترمهم وعلى اساسهم غادي يتم اختيار ديال الكونكورون. et l'obéit également aux règles de bonne gouvernance. دونك ابرام الصفقات العموميه كيخصو اولا كيخضع لاحترام قواعد الحكامه الجيده. La passation des marchés publics prend en considération le respect de l'environnement et les objectifs du développement durable. دونك إبرام الصفقات العمومية كياخد بعين الاعتبار احترام البيئة وحتى الأهداف ديال التنمية المستدامة. غنشوفو دابا دي ديفينيسيون امبورطونط اللي قلنا خاصنا ضروري نكونوا عارفينهم اشنو كيعنيو. نبداو بلا تريبيتير. لا تريبيتير هو السيد اللي خدا المتنافس، هو كونكورون خدا الصفقة ولكن باقي ما تمش التبرير بالمصادقة على الصفقة. ثاني حاجة عندنا l'autorité compétente. L'autorité compétente c'est l'ordonnateur ou la personne déléguée par lui pour approuver le marché، يعني هو الآمر بالصرف أو السيد اللي كيفوضو هاد الآمر بالصرف باش ينوب عليه في المصادقة على الصفقة. بوردورو دي بري. بوردورو دي بري كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا هو عبارة عن وثيقة. هاد الوثيقة بدورها عبارة على واحد الجدول. هاد الجدول كيف ما كتشوفوا هنا كيتضمن لو نيميرو دو بري، ديزينياسيون ديال لا بريستاسيون، بحال مثلا عندنا لا بريستاسيون هي تيراسمون مثلا بالنسبة للجيني سيفيل. عندنا لونيتي دو ميزور، مثلا تيراسمون لونيتي هي لو متر كوب، اي لو بري unitaire. لو بري unitaire ديال هذاك 1 متر كوب دو تيراسمون، و بيان سور كيكون اور TVA. وعندنا هنايا les concurrents doivent préciser la libellé de la monnaie conformément au règlement de la consultation. بحال مثلا كاينين شركات اجنبيه اللي يتقدموا للصفقه، كيتقدموا لديك الصفقه. دونك ما يمكنش انهم يعطيونا البري يونيتير بالاورو والماتر دوفراج فارض في الريغلومون دو كونسلطاسيون انه لي بري خاصهم يكونوا اون ديرام. دونك البري يونيتير اللي غيعطيوه لينا خاصو يكون حتى هو اون ديرام. صافي في الاخر كيكون عندنا لو ليو، لا دات، لا سيناتور اي لو كاشي ديال الكونكورون. لو ديتاي استيماتيف هنايا حاولت انه في كل مصطلح باش تفهموه اكثر جبت لكم
لو دوكيومون كيف هو، يعني واخا غادي نهضروا بقى نقول لكم انه عباره على جدول فيه وفيه وفيه، يقدر ما يتفهمش. ماشي بحال انه الواحد الا شافو قدامه ديك الساعه كتكون الصوره واضحه اكثر. دونك عندنا لو ديتاي استيماتيف. لو ديتاي استيماتيف حتى هو وثيقه عباره على جدول فيه لو نيميرو دو بري، ديزينياسيون دو بريستاسيون، لونيتي اللي زايد هنا الكونتيتي اي لو بري، لو بري يونيتير، البري توتال. بحال كيف ما قلنا التيغاسمون، التيغاسمون لونيتي ديالها هي المتر كيوب، الكونتيتي مثلا 20 30 على حساب شنو عندنا، و لو بري يونيتير ديال 1 متر كيوب بيان سور اور تي في. من بعد كنديرو البري توتال. البري توتال كنحصلو عليه بالكونتيتي فوا لو بري يونيتير، وفي الاخر كنديرو لو توتال اور تي في، لو طو دو تي في اللي كتكون مثلا 20%، وكنديرو لو توتال اور تي في كنزيدو عليه توتال، كنزيدو عليه لو طو دو تي في وكيعطينا لو توتال تي تي سي. وتا هي بالنسبه بحالها بحال البوردورو. كيكون عندنا خاص لي بخي يكونوا مونسيونيو بالموني اللي عطينا الميتر دوفراج في الريغلومون دو كونسلطاسيون، كيكون عندنا لو ليو، لا دات، لا سيغناتور، لو كاشي دو كونكلور. عندنا من بعد لو بوردورو دو بري جلوبال. هاد البوردورو دو بري جلوبال كيكون في لي مارشي ا بري جلوبال اللي غادي نشوفوهم من بعد في لي بري دو مارشي. يعني كيكون فورفيتير، فورفيتير جمله. كان الماتخ دوفراج كيتفق مع السيد اللي غياخد المارشي انه داكشي كامل اللي غيصايب، ديك البريستاسيون اللي غادي يصايبها كيتفق معاه كامله شحال غادي تقام، ما كيديرش كل حاجه البري يونيتير ديالها. و بحال ديما تيكون عندنا لو توتال اور تي في، لو طو ديال تي في، ومن بعد التوتال ديال تي تي سي اللي كنحصلوا عليه توتال اور تي في زائد لو طو ديال تي في. من بعد غنشوفوا لو ميتر دوفراج. لو ميتر دوفراج هو صاحب المشروع، يعني السيد اللي كيمول المشروع. لو تيتولير، لو تيتولير هو كيجي ابخي لاتريبيتور، ديك الساعه كيكون خدا الصفقه وتم التبليغ بالمصادقه عليها. لو مارشي، لو مارشي هو واحد لو كونطرا تيتر اونيغو اونتر لو ميتر دوفراج اي لو تيتولير، يعني واحد العقد اللي تيكون ما بين صاحب المشروع وما بين الشركة أو المقاولة اللي خدات المشروع. عندنا لي تيب دي مارشي. لي تيب دو مارشي كاينين جوج ديال لي تيب، كاين سولون لا ناتور وكاين سولون لو مود ديكزيكسيون. غنشوفو كل واحد بوحديتو. سولون لا ناتور كاين المارشي دو طرافو، مارشي دو سيرفيس، ومارشي دو فورنيتور. بالنسبة للمارشي دو طرافو هو تا هو عقد الهدف منه هو تنفيذ أشغال مرتبطة سواء بالبناء، الهدم أو التهيئة ديال واحد الباتيمون أو لا اوفراج. دونك لا كونستركسيون ولا ديموليسيون لا رينوفاسيون ولا ميناجمون دان اوفراج و دان باتيمون. المارشي دو سيرفيس، المارشي دو سيرفيس هما الصفقات اللي كتهم الصيانة ديال التجهيزات، المنشآت، مثلا الجارديناج، السيكوريتي، الغارديناج، يعني اي حاجه كتعلق بلي سيرفيس خدمات. مارشي دو فورنيتور، مارشي دو فورنيتور هو عقد تا هو كيهدف صاحب المشروع منه هو انه يشري منتوجات. هاد المنتوجات سواء كاينه في السوق سواء منتوجات اللي ما كايناش في السوق. السيد اللي كياخد الصفقه او الشركه او المقاوله اللي كتاخد الصفقه هي اللي كتنجز هاد المنتوجات بمواصفات خاصة كيذكرها صاحب المشروع في السي بي اس. عندنا عاوتاني لي مارشي سيلون لو مود ديكزيكسيون. كاين 5 ديال لي تيب. كاين لي مارشي كادر، لي مارشي ريكوندكتيبل، لي مارشي ا ترانش كونديسيونيل، لي مارشي ا لوتي اي لي مارشي كونسيبسيون رياليزاسيون. غادي نشوفو شاك تيب بوحديتو. بالنسبة لي مارشي كادر اللي هما الصفقات الاطار، امتى كيلجأ الميتر دوفراج باش انه يدير هاد صفقات الاطار؟ ملي كيتعذر عليه تحديد كميه ووتيره ديال الاشغال. بحال مثلا واحد الاشغال اللي كتكون هي بصفه توقعيه ودائمه، يعني كتكرر كل عام، ولكن ما كيعرفش الكونتيتي ديالها وكيفاش غادي تنفذ.
نعطيو مثال كاين لونتروتيان وكاين واحد لا ليست. قبل ما نعطيكم مثال كاينه واحد لا ليست في لو ديكري اللي فيها شنا هما لي مارشي اللي يقدر ماتر دوفراج يلجأ ليهم باش يدير مارشي كادر. منهم كاين لونتروتيان ديال لي بيست رورال، لونتروتيان ديال لي غوت، وكيعرف انه كل عام خاص يكون هاد لونتروتيان، ولكن ما كيعرفش مثلا لي ماتيريو الكونتيتي ديال لي ماتيريو اللي غادي يحتاج باش يدار لونتروتيان. دونك في هاد الحاله كيدار مارشي كادر، وهاد المارشي كادر كيتجدد ضمنيا من سنه لسنه لمده 3 سنوات متتاليه. يعني ما يحتاجش انه يجدد الكونطرا مع الشركه او المقاوله من كل عام، هي تتجدد ضمنيا ولكن خاصها تذكر في السي بي اس. السي بي اس كيتذكر فيه واحد شرط التجديد الضمني، يعني كل عام ديك الكونطرا كتجدد بوحديتها لمده 3 سنين متتاليه. وفي حاله انه الميتر دوفراج ما عجبوش لي سيرفيس ديال ديك السوسيتي او لونتربريز، يمكن ليه انه ما يجددش معاهم العقد، يعني في السنة الأولى يحبس ويشوف شركة أو الانتربريز اللي واحدة أخرى. ندوزو للنوع الثاني اللي هو لي مارشي ريكونديكتيبل. لي مارشي ريكونديكتيبل هما صفقات القابلة للتجديد. كيمكن لصاحب المشروع أنه في هذه الحالة كيمكن ليه أنه يحدد مسبقا الكميات، يعني الكمية كتكون عنده واضحة، كيكون عارف شحال، حتى هو كيكون مارشي اللي عنده طابع تكراري ودائم، يعني كيتعاود. ولكن الفرق بينه وبين المارشي كادر هو انه الميتر دوفراج كيكون عارف شحال ديال الكونتيتي غادي تخصو بالنسبه لداك المارشي. نعطيو مثال كاين مثلا الغارديناج سورفيونس ولا النيطواياج ديال الباتيمون. مثلا بالنسبه للسورفيونس او لا الغارديناج، كيكون عارف شحال ديال لي زاجون اللي عنده كل عام. بالنسبة للنيطواياج كيكون عارف النومبر ديال لي فام دو ميناج اللي كاينين. دونك في هاد الحالة لي كونتيتي كيكونوا واضحين. مثال واحد اخر كاين لي زاسيورونس كونطخ لي زاكسيدون دو طرافاي. مثلا عنده الميتر دوفراج عنده واحد العدد ديال الموظفين اللي كل عام خاصو يدير لهم لي زاسيورونس، وعارف شحال عنده ديال الموظفين، يعني في هاد الحالة الكونتيتي راها واضحة ومعروفة. وتا هو بحالو بحال المارشي كادر، الكونطرا كتجدد ضمنيا كل عام لمدة 3 سنوات متتالية. وكيف ما قلنا انه الا ما عجبوش لي سيرفيس ديال ديك السوسيتي او لونتربريز يمكن ليه انه يحبس معاهم العقد في العام الاول. من بعد غادي نشوفو ثالث نوع وهو لي مارشي اترونش كونديسيونيل. مارشي اترونش كونديسيونيل هي صفقات باقساط اشتراطيه، يعني المدخل دوفراج ما كيكونش عنده البيدجي ديال المارشي كامل، وداك المارشي خاصو يدار. دونك كيلجأ انه آه، يلونسي داك المارشي بواحد القسط اللي هو ثابت، عنده غير واحد الجزء، عنده البيدجي ديال واحد الجزء من المارشي. دونك كيتسمى ترونش فيرم، قسط ثابت، يكون عنده داك القسط ثابت، وخاص اللي غادي يتقدم لهداك ديك الصفقه يكون عارف انه مارشي اترونش كونديسيونيل، يعني راه غير كاين البيدجي غير ديال واحد الجزء من المارشي، والباقي الاجزاء الاخرين غادي يكملوا منين غادي يتوفر البيدجي، سينو الا ما توفرش غادي توقفوا. رابع نوع اللي هو لي مارشي الوتي. لي مارشي الوتي او لا مارشي الو سيباري. بحال مثلا ناخذ في الدومين ديال الباتيمون عندنا دو لو، كاين لو ديال غروزوفر ولو ديال سيكوندوفر. في هذه الحاله الميتر دوفراج كيلجأ انه يلونسي واحد المارشي الو سيباري. شركه غتكلف لينا بالغروزوفر وشركه غتكلف لينا بالسيكوندوفر. علاش؟ داكشي كيبقى على حساب لو شوا ديال الميتر دوفراج. مثلا انه كيبان ليه ماديا الا شركه خدات الغروزوفر وشركه خدات السيكوندوفر غادي يكون الثمن ناقص على انه شركه وحده غادي تاخذ الغروزوفر والسيكوندوفر اللي كنقولوا ليه لو اونيك.
أولا من الناحية التقنية، من الناحية التقنية مثلا سوسيتي كدير الكغوزيغ ولكن السيكونديغ ما كتقنهاش، دونك غيضطر انه يدير مارشي الو سيباغي باش يجيب شركة واحدة اخرى، يدير شركة واحدة اخرى اللي كتقن لي سيكونديغ مختصة غير في لي سيكونديغ. دونك كيف ما قلنا كيبقى على حساب لي شوا ديال الماتر دوفراج من الناحية المالية، وحتى من الناحية التقنية شنو اللي كيبان ليه انسب. ندوزو لي مارشي كونسيبسيون رياليزاسيون. مارشي كونسيبسيون رياليزاسيون هي صفقة اللي كتاخدها واحد الشركة وكتهتم بالدراسة ديال المشروع وبالتنفيذ ديالو، يعني كتاخدها من الدراسة حتى للتنفيذ. علاش؟ حيت الا ما دارتش هي الدراسة ديال داك المشروع ما غاديش تدير التنفيذ ديالو مزيان. دونك خاص ضروري في هذه الحالة يتلونسا مارشي كونسيبسيون رياليزاسيون، باش الشركة اللي كتاخد المارشي كتكلف بالدراسة وبالتنفيذ باش كيكون بوغ غارونتير لا بون اكزيكسيون ديال داك المارشي.